السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله سوف أريكم أول كمامة في العالم مبرمجة ضد السعال والعطس، وهذه الكمامة تنفع في الإدارات والمكاتب وجميع الأماكن. هذه الكمامات تحد من انتشار العدوى عبر الأوراق والجدران والأسطح، كما يمكننا نزعها وغسلها ثم استرجاعها أو استبدالها بكمامة أخرى، وهي أيضا سهلة الارتداء. أجرب أن أسعد. انظروا، يمكننا التحكم في وقت فتحها وإغلاقها لثواني أو دقائق أو ساعات. انظروا، سوف أنتظر قليلا. الآن سوف أفتحها. انظروا، يمكننا فتحها بسرعة أيضا. رأيتم؟ وأتمنى أن يعجبكم اختراعي.